هواي صوري سناب، مشتاق لك. واني هم، بس تعرفون شنو المشكلة عندي؟ ما اعرف، يعني ما اعرف اسولف، والله ما اعرف اسولف، يعني افتح سناب واحكي تفاصيل. يمكن يكون عندي شيء اسولف، بس انا افتح السناب واقعد اسولف وياك وش احكي؟ قاعد تسمعون صوت الهواء؟ اريد انام بس اخاف انام بهيجي جو عواصف لبنان وباردة، شي يقومني من الفراش ويوديني على قاعدة. يا الله.